السلام عليكم، انا نجلة. اهلا بيكم في قناه ماما ورودي في المطبخ. لو عندك ورقه جلاش مش عارفه تعملي ايه تغيري بيها، تعالي اقولك نعمل ايه. ده كده جلاش. باخد ورقتين كده مع بعض واقوم حاطه فيهم سمنه، ادهنهم سمنه زي كده بزيت، واقوم جايه من النص كده عاملاها برضو ادهن زيت بسمنه كده، حاجات خفيفه، لان انا الحشوه اللي انا عاملاها ميكس جبن ولانشون. فطبعا ميكس الجبن ده بيعمل برضو ايه زي زيوت. فهنعمل كده، واخد حاجه كده اهو، حطيتها على نص الورقه، واجيب النص التاني من الناحيه التانية. انا واخده ورقتين مع بعض اهو كده، واغطيه بالشكل ده، شايفين؟ واقوم جايه قافله كده من الناحيه دي، وقافله من الناحيه التانية، وبس على طول على طاسه بقى مدهونه سمنه وزيت خفاف وهوريك شكلهم. نروح على الطاسه بقى اللي احنا حاطينها على النار، تكون طاسه غير قابله للصق كده، واقوم جايه حاطه الفطاير اللي انا عاملاهم دهنه خفيفه زي ما انتم شايفين كده، واقوم حاطه الفطاير بتاعتي. دي حاجه يعني شبيهه ايه ببيتزا، بس بالجلاش كده يعني. شايفين؟ طاسه ما فيهاش زيت كتير، حاجه بسيطه قوي، والنار تبقى هاديه لغايه لما تاخد لون، تبقى زي ما انتم شايفين كده بالمنظر ده، ورا وقدام. شايفين؟ اطلع بقى كده، لسه ما خدتش لون. احاول احط شويه زيت بسمنه كده خفيف، واخلي النار هاديه قوي علشان الجبن من جوه تسيح وتبقى شكلها حلو. كده بصوا، شايفين بقى المطه الحلوه الجميله دي، تبقى عامله زي البيتزا اللي احنا بنعملها بس بالجلاش. يعني نفس الحشوات، تحشوها بقى زي ما انتوا عايزين، يعني الحشوه دي بتاعتكم زي ما انتوا عايزين. هخلص واوريكم. بصوا انا قلبتها الناحيه التانية، لما اخدت لون زي ما انتوا شايفين كده، طالما اخدت لون ده خلاص اقلب الناحيه التانية، تاخد برضو لون زي كده، وبعدين اطلعها على طول. عايزه اقول لكم بتبقى طعمها حلو قوي. ممكن نعمل منها يعني حلو، بس انا بصراحه النهارده عامله كله حادق. شايفين اهو؟ اطلعها بقى على مناديل كده المطبخ، وارجع ادهن برضو الطاسه بتاعتي. ارجع ادهن الطاسه بتاعتي برضو زيت خفيف كده على سمنه، واخد واحده احطها. وبكده نكون خلصنا مجموعه الفطاير اللي احنا عملناها، وهي بالشكل ده. عايزه اقول لكم طعمها حلو قوي، وبتغيره يعني مش لازم جلاش بلحمه مفرومه، جلاش بلحمه مفرومه، لا دي طعمها حلو، وغيروا واعملوا زيها كده ان شاء الله تعجبكم. ولما تعملوها كده يا ريت تقولوا لي عجبتكم ولا لا.